الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 17 من يوليو. يواصل الجيش الروسي هجومه في القطاع الغربي لزابوروجي ويتقدم هناك، فيما الوحدات الروسية توسع السيطرة في اتجاهات دوبروبيليا وكذلك في اتجاهات سومي وكوبيانسك. ما الذي يحصل في هذه الجبهات؟ كيف تتحرك الخريطة؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا منكم قول أي معلومة. وطبعا حاولوا مشاركة الفيديوهات ليستفيد الأصدقاء من هذه المعلومات. نبدأ من عملية تقدم الوحدات الروسية في جبهة زابوروجي. الجيش الروسي وبعد سيطرته على البلدتين كما شرحت لكم بالفيديو السابق شيرباكي ومالي شيرباكي، تواصل قوات الفوج 392 والفوج 1455 مع قوات أخرى يكون قول تقدمها في هذه المساحة، وقد سيطرت على هذه المنطقة باللون الزهري. عمق التقدم للوحدات الروسية كان على امتداد 5 كيلومترات بهذا الاتجاه، وامتداد 2.82 كيلومترا بهذا الاتجاه. العمليات الروسية مستمرة، والهدف يعني كما تلاحظون اقتراب الوحدات الروسية أكثر من جبهة أوريخيف والضغط عليها من عدة اتجاهات وليس فقط من منطقة واحدة. هذا الأمر يعني قد يدفع الوحدات الأوكرانية إما لإرسال قوات من القطاع الغربي، حيث كانت تحاول القوات الأوكرانية شن هجوم واسع والتقدم أكثر نحو العمق إلى هذه المنطقة لتشكيل ما يشبه عملية طوق تعزيز المواقع لحماية المنطقة، أو سحب قوات من القطاع الشرقي، حيث تشهد الجبهة هنا في القطاع الشرقي لزابوروجي مع دنيبرو عمليات هجومية أوكرانية إلى هذا القطاع لحماية المنطقة. هذا يبقى علينا أن نراقب كيف تتغير خريطة السيطرة على الأرض، كيف يتصرف الطرفان، وبناء عليه يمكن رؤية الأمور. وهذا يعني يقول إلى الوقت هنا علينا انتظاره. أما فيما يتعلق بعملية التقدم في جبهة دوبروبيليا، فالوحدات الروسية في هذه المنطقة تواصل التحرك، وهذا التحرك هام للغاية. لماذا؟ أولا دعونا نتحدث عن التقدم. عملية التقدم كانت على كامل هذه المساحة باللون الزهري. ثبتت الوحدات الروسية نقاط سيطرة لها. هذه المنطقة بعمق نحو 2.25 كيلومتر وبعرض نحو 2.5 كيلومتر على طول أحزمة الأغاب الجار الموجودة في هذه الاتجاهات كافة كانت القوات الروسية تتمركز. وهذه العمليات تهدف إلى الضغط أكثر على ستيبي، حيث بات الجيش الروسي على الجهة الشرقية والجهة الغربية ويحاول التقدم من الجهة الجنوبية للسيطرة عليها، فيما الوحدات الأوكرانية تتخذ منها نقطة دفاعية كبيرة مع بعض المواقع المحيطة في هذه المناطق ككل. العملية ليست بالسهلة، ولكن يعني هناك محاولات مستمرة من الطرف الروسي للضغط قدر الإمكان. ما أهمية هذه المنطقة؟ سبق وشرحت وسأعود وأكرر لمن لم يشاهد الفيديوهات، لذلك أشدد دوما على ضرورة مشاهدتها جميعا كي لا أضطر لتكرار الأمر كثيرا. الوحدات الروسية اليوم تتحرك في هذا الاتجاه، هذا الطريق الذي يربط بين مدينة كراماتورسك ودوبروبيليا، وهو خط خلفي للإمدادات هام للغاية. العمل على طول المنطقة هنا يعد أمرا بالغ الأهمية، وقد يدفع الوحدات الأوكرانية للتخلي عن بعض قواتها في مكان ما لإرسالهم إلى الجبهة، أو ترسل قوات جديدة إلى هذه المنطقة كي لا يحصل أي اختراق روسي. الأوكران في عمليتهم هنا يراهنون على انتشارهم في كوشيريفيار، زولوتي كولودياز، ريبيجني، ستيبي وغيرها لمنع الجيش الروسي من التقدم. ولكن هناك عدة أمور هامة. الروس يضغطون حاليا في جنوب دوبروبيليا وباتجاهها، أي في هذا الاتجاه وهذا الاتجاه، ويضغطون في جبهة كوستانتينيفكا. وزيادة الضغط في المنطقة هنا تشكل ثقلا إضافيا، ضغطا إضافيا أكثر على الوحدات الأوكرانية التي تستلم هذا القطاع. هذا يعني أمر يجب مراقبته بدقة وحفظه. أما فيما يتعلق بالعمليات الأخرى، فالوحدات الروسية تواصل التقدم باتجاه كراماتورسك، والتحرك الروسي كان مع ساعات المساء وحتى ساعات صباح اليوم أدى إلى السيطرة على هذه المنطقة باللون الزهري كما تلاحظون. ثبت الجيش الروسي سيطرته في هذا الاتجاه من غربية تيخونيفكا باتجاه فازيوتنسكي،
التقدم الروسي كان على امتداد أكثر من كيلومترين وبعرض 580 مترا. أحبائي، يجب معرفة أحد الأمور: الوحدات الروسية مجموعات الاستطلاع تمكنت من الدخول المنازل الأولى باتجاه فاسيوتنسكي، ثم عاودت الانسحاب، وبالتالي عاود الأوكران الضغط، فبقيت هذه المنطقة تحت سيطرتهم، فيما حافظ الروس على السيطرة في هذا الاتجاه عند هذه المنطقة باللون الزهري، وبالتالي هذه أمور يجب معرفتها. أما الآن المعركة هي تقع بالقرب من مدينة كراماتورسك، تحديدا من اتجاه مطارها في هذه المنطقة. لذلك اليوم الجيش الروسي يخوض معركة باتجاهين قريبين من المدينة، من هذه المنطقة ومن اتجاه هذه المنطقة. يبقى أن نراقب هل سنشهد اتجاها إضافيا ربما من هذا الاتجاه، من هذه النقطة، من نقطة أخرى، لا أحد يعلم، لكن نراقب الأمور دوما ونتحدث بما يجري في الميدان وبما جرى، لا نستبق أي شيء إطلاقا. هذه هي الحال في جبهة كراماتورسك مع استمرار المعارك في ريو إلكسندريفكا وكامل النقاط المحيطة بها. أما فيما يتعلق بالمعركة باتجاهات أخرى، ففي كوبيانسك هنا في مقاطعة خاركيف كانت الوحدات الروسية داخل بلدة كوبيانسك فيزدوفي قد استطاعت التقدم والسيطرة على هذه المنطقة. منازل جرى السيطرة عليها كامل هذه المساحة باللون الزهري، نتحدث عن عشرات المنازل، حيث كانت عمق 350 مترا على طول هذا الشارع ب 300 متر. الوحدات الروسية تحاول استكمال السيطرة على الجزء الأخير من كوبيانسك فيزدوفي. دعوني أريكم، هذه هي البلدة بحدودها البرتقالية كما تشاهدون. الجيش الروسي يعمل على طول هذه المنطقة، سبق وشرحت، تقسم إلى جزئين: جزء من المنازل على كامل المنطقة هنا متبقٍ تحت السيطرة الأوكرانية، كان مع ساعات الصباح جرى السيطرة هنا، وطبعا الجزء الآخر مبان مع بعض المنازل في هذه المنطقة تحاول القوات الأوكرانية منع الجيش الروسي من الدخول إليه. طبعا هنا في هذه الجهة من الشمال يوجد نهر على طول منطقة هنا يشكل حاجزا طبيعيا، وبالتالي تحاول القوات الأوكرانية قدر الإمكان إعاقة التقدم الروسي. ماذا يحصل أيضا في اتجاه سومي؟ العمليات الروسية أدت إلى التقدم في محيط زابسيليا باتجاه فيليكا ريبيتسيا. تستمر عمليات التقدم بمحاذاة النهر المطل على البلدة. العمليات الروسية أدت إلى السيطرة على هذه المساحة باللون الزهري. عمق التقدم بلغ كيلومتر وربع بامتداد 1.76 كيلومترا. هذا النهر الذي يقع على طرف هذه البلدة كما تلاحظون، البلدة يوجد عليها نهر على طول هذا الخط الأزرق كما تلاحظون. تحاول القوات الروسية تلقائيا الاقتراب من المنطقة هنا والوصول إلى مشارفها والضغط، ولكن هناك مساحات مفتوحة أشبه بالمستنقعات على كامل هذا الامتداد، من الصعب التحرك فيها، ولكن يحاول الجيش الروسي قدر الإمكان التحرك والتوجه. المعركة ليست بالسهلة. اليوم القوات الأوكرانية لديها خط دفاعي في كامل هذا القطاع، على طول هذا القطاع، وتحاول الهجوم في هذه المنطقة، ولكن في نفس الوقت هناك أيضا خط دفاعي آخر تحاول الدفاع في هذه المنطقة فيما الروس يهاجمون فيها. العمليات واسعة جدا في سومي، حالها حال باقي المناطق. هذا كان كل شيء حتى الساعة. أي جديد سأوفيكم به لاحقا. تأكدوا من دعم القناة بكافة الطرق والوسائل لتستمر لتنتشر ليستفيد الأصدقاء من كل هذه المعلومات. وشكرا على وقتكم الثمين، والى اللقاء بفيديو آخر.